كنت أراقب أستعذب ما يظهر أو يحجب عن عيني، أطيل النظر الطائشة، أحلم بالكون الصوفي كأن زجاجة خمر تستوقف ظمأ الإعجاب، تثير فضول سؤال عابر، تنتزع الروح الفنية من المطلق، يقرأ هيجل كأن حواراً بين الطين وبين الصورة. ما أتعس هذا الإنسان، يجيد عراك الأفكار وينسى نفسه، يقبع في محفظة الليل ويسكن فردوس الكلمة. الوقت طري يتمدد في بركة ماء، يخترق الصوت ضجيج الأفكار، يندس الجسد القادم في بطء، ينسحب الروتين اليومي ويكسر صمت الباب، تشهر عيناه سحابة صيف معتم، رائحة التبغ انكفأت والأرض تصير كتاب الشعر، يتقدم ثغر سكير، ينهدم السأم المعلن في العينين، يتقصى أخبار القادم من زوبعة النهدين، ينسكب العطر مضيئا عاصمة الحب. ولن تخلو المنصة من الزقزقة والهديل والتغريد إلى صوت نحبه، الشاعرة رسل الموسوي من النجف الأشرف، فلتتفضل مشكورة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومساءكم حب وشعر. ولدت شمسا لأحلام مؤجلة، فكيف أقنع جفنيا يدمن السهر، حطمت نافذتي في إثر غيمتهم، لكنني ما بلغت الريح والمطر، أنا ادعاء لطفل شاب أكثره يحن للحضن حتى يرجع العمر. جغرافيا الجولة الإضافية. الوسائد صنيعة المراقين. في الحلم الذي نمت فيه بلا وسادة، رأيت البشر رؤوسا فقط، سقط رأس جاري فظهرت الصخرة، سقط رأس قريبي فظهرت إسفنجة، سقط رأس بائع المثلجات فظهر الشمس، سقطت ياء التملك فهرعت إلى المرآة ولم أجدني. في مشهد آخر وجدت بناطيل تتجول، نمت في كل الجيوب حتى رأيت أن جيوب البنطال نوافذ، جيوب البنطال مقابر، لا حلوى ولا دنانير ولا رسائل متخشبة. في غرفتي رأيت ثيابي تتجول بلا جسد، وأحذيتي بلا أقدام، كأنني لا أرى، كأنني لم أكن. العيون معلم يختزل الدرس ويضعه في صميم جملة واحدة. قررت أن أمشي عارية، ينقشع صدأ الملابس في اللحظة التي لا تكون فيها كافية للإقناع. ستكون تجربتي الأولى أمام كلب، فالبشر على عكس الكلاب يندهشون كل مرة مرة، وينسون ألف مرة بمرة، وأنا الآن لا أملك سوى البصر. فراشي الآن مثل أول الشتاء، ولأنني أصبحت كتفاً وجدت فيه بحيرة صغيرة. الكتف ليس شجرة فحسب، الكتف كرسي يملك أغصاناً تسقى بالدموع. أختي لم تعد تضع مروش شفاهي، هي تسمع صوتي به، الصراخ يخلق للأذن ذاكرة، كأنني أرى، كأنني أكون. لأستعيد طفولتي مسكت مبرات القلم، أريد أن أقلم أظافر الوقت، وأتساءل لو كان الأنبياء يرتدون ساعة، أكانت النبوة تشبه لعبة اليانصيب؟ الساعة ثعلب لا يأبه بالخلود، أريد أن أسحق النمل وأصنع منه حبرا وأكتب قصائد عن فضاضة الجري. القصائد زلة لسان إله صامت، خفت
ولا دواء للخوف سوى أفلات الخيط، كأنني لا أرى، كأنني لم أكن. الإفلات المسافة التي تصنع من انتحر أنت حر. يا أرض، إني أنام بحرية ولن أحتاج إلى الحبوب بعد. الحبوب ليست كالحب، تختلط بالدم فتصنع الاستمرارية. إني أغني في الشوارع كأني رخام الطريق، فأرى وأكون في اللحظة التي لا أرى ولا أكون. في حجري المستطيل هذا يمررون بصمات إصبعي على صدغ أولادي، فيذكرونني كلما يراجعون دوائر الخدمة. الإصبع شطحة أداة تحيي الميت، كأنني أرى، كأنني أكون. أرجوك يا أرض، أرجوك كفي عن السير أفقيا، أنا أعد الأيام بإصبع واحدة. شكراً.